السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على une nouvelle commande أو لا sous commande ديال migrate. هاد لا كوموند هي fresh ماشي refresh fresh. خليكم معنا باش نشوفوا لا ديفيرونس entre les deux. بسم الله على بركة الله. أول حاجة غادي نديرو هو أن نافيشيو لا ليست ديال لي كوموند ارتيزان فيا لا كوموند سويفونت php artisan list. كليكون سور انتري. بهاد الطريقة غادي تافيشيو لنا كاع لي كوموند ارتيزان اللي حنايا عندنا بهم الغرض هي لي كوموند ديال ميغريت. هاد لي كوموند ديال ميغريت كيما قلت لكم ديجا كانت عندنا اون سو كوموند اللي هي روفريش، ودابا اللي دارو جديدة هي الفريش. شنو لا ديفيرونس انتر لي دو؟ نقراو لا ديسكريبسيون. بالنسبه للريفرش تيقولك reset and rerun all migrations. بالنسبه للفريش تيقولك drop all table and rerun all migrations. شنو لا ديفيرونس انتر لي دو؟ لي دو كومون تيديروا لا ميم شوز، هو انهم تيدروبيو لي طابل ومن بعد تيكزيكوتيو الميغريت ا نوفو. دونك سي لا ميم شوز؟ نو سي با لا ميم شوز. الريفرش اشنو تدير؟ Il se base sur la fonction down اللي كاينين عندنا في لي فيشي دو ميغريشن، حنا غادي نشوفوهم. اما بالنسبه للفريش ما تياخدش اون كونسيديراسيون لا فونكسيون داون او تيدروبي ديريكتومون. سيتادير كو الوغ المشكل اللي شنو هو؟ لا ماجوريتي ديال لي ديفلوبور اللي تيخدموا بلا رافيل ما تياخدوش اون كونسيديراسيون لا فونكسيون داون لوقيتا مي تيكرييو لي فيشي دو ميغراسيون. Il s'intéresse uniquement à la fonction app. بالنسبه للداون تيخليوها فيد، ولقيتا ملي تيبغيو يديروا ميغريت رول باك او لا روسيت او لا تو سامبلومون ريفريش. دونك في هاد لوكا هذا ما تيتدروباوش لي طابل. علاش؟ لان ما درتيش ان كونتوني في لا فونكسيون داون اللي عندنا في لي ميغريشن. داكشي علاش هما دابا خرجوا هاد لا نوفيل فونكسيون اللي سميتها او لا نوفيل كوموند اللي سميتها الفريش، هو انها ما تتاخدش en considération le contenu ديال لا فونكسيون داون و اوتوماتيكمون تدير دروب ديال لي تيبل ومن بعد تدير ميغريت. اوكي، نشوفوا دابا هادشي هذا عن قرب. اول حاجه غادي نديرو هو اننا نحاولوا نديرو اون ميغراسيون، سيتادير نيكزيكوتيو الميغريت باش يتبيرسيستاو عندي دي تابل او نيفو ديال لا باز دو دوني. Pour le moment, on a déjà créé une base de données de سميتها Laravel 5.5 يعني la version 5.5. Pour le moment راهي فيد ما فيها حتى شي حاجه. انا غادي نحاول دابا نضرب الميغريت via la commande php artisan migrate. كليكون على انتري اعطيني اون ايرور، وبالعاني درت هاد ليغور هذا باش نحاول نحلو اونصومبل. لان لا ماجوريتي دابا غادي انستالي اون نوفيل فيرسيون ديال لارافيل 5.5، ومني غادي ندير الميغريت غيعطيه هاد ليغور هذا. هاد ليغور تيقول لنا بان خاصنا سبيسيفيو لا لونغور ديال لي شون دو تيب سترينغ. لان دابا الا مشينا مثلا لو كود ومشينا للميغريت داتابيز ومشينا للميغريشنز غنلقاو هاد لي فيشي دو ميغراسيون يوزر اند باسورد ريسيت. مثلا هنايا في الكرييت ريوزرز هنايا غادي نلقاو دي تيب سترينغ، مي هاد لي تيب سترينغ ما داروش لهم لا سبيسيفيكاسيون ديال لا لونغور. وهنايا كاين ان غران بروبليم. لا لونغور ديال ان شون دو تيب سترينغ بار ديفو تياخدو في لا باز دو دوني هو 255. دونك هنا لا ميموار تتالوا بطريقه كبيره، وبالتالي ولاو تي اوبليجيو علينا اننا نسبيسيفيو لا لونغور ديال هاد لي تيب سترينغ. باش نيفيتيو هاد لي بروبليم هذا غادي نحاول نمشي ندير اون لونغور بار ديفو بور لي تيب سترينغ. في غادي نديروهم او نيفو ديال البروفايدر. البروفايدر فين غنلقاوه؟ تلقاوه في لو دوسي اب بروفايدرز، وغادي نمشيو لاب سيرفيس بروفايدر دوت بي اتش بي. غنمشيو لا فونكسيون بوت، وهنايا غادي نديكلاريو اون بتيت ديكلاراسيون. غادي ندير ديفولت schema ou default string pardon length. On spécifie une longueur par défaut, مثلا 191. donc point virgule 191 point virgule وهنايا
خاصني ضروري ما يكون عندي واحد لا كلاس او لا واحد لا فاساد اللي سميتها سكيما شيما دو بوين. اوكي باش نستعمل هاد سكيما كون فاساد خاصني ضروري ما ندير ليها اليوز هنا في لا كلاس يوز. الوغ من بعد ما زدنا هاد اليوز eliminate support facade schema غادي نمشيو دابا لانفيت دو كوموند بور اكزيكوتي لا ميغراسيون. دونك غنديرو PHP artisan migrate ونكليكو على اونتري اوتوماتيكمون غادي تكرياو ليا لي ميغراسيون ديالي migrated ديال دو ميغراسيون دو تابل يوزرز اند باسورد ريسيت. ولكن حنا ملي غادي نمشيو لباز دو دوني غادي نلقاو 3 تابلا غادي نلقاو يوزرز باسورد ريسيت اند ميغريشن. لاحظوا معايا وفي لا ميغراسيون لو كونتوني ديالها اشنو غادي نلقاو فيه؟ غادي نلقاو فيه بان فيه دو لين. لا لين الاولى كوريسبون على تابل بروميير تابل اللي هي يوزرز اي لا دوزيام فيها لا دوزيام تابل اللي هي باسورد ريسيت وبجوجهم عندهم نفس لو نيميرو. اوكي نيميرو دو باتش. دابا لاحظوا معايا ملي غادي ندير ريفريش اش غادي يوقع. دونك غادي نجي ندير هنايا PHP artisan migrate دو بوين refresh ونكليكي على اونتري. شوفوا شنو غادي يوقع. شنو دار رول باك ديال الريسيت باسورد والرول باك ديال يوزرز تيبل ومن بعد دار لينا لا ميغراسيون. اوكي دونك دابا الا مشيت لاباز دو دوني غنلقى effectivement automatiquement كاينين عندي لي تابل ديالنا ها هما باسورد ريسيتس اند يوزرز. ولكن راه هنا دار رول باك. ملي تنقولوا دار رول باك ستادير اكزيكوتا لي فونكسيون اللي عندنا او نيفو ديال لا ميغراسيون لا فونكسيون داون. نمشيو نتعرفوا على هاد لا فونكسيون داون. لا فونكسيون داون هي هادي غنلقاوها في الداتابيز دو دوسي ميغريشنز مثلا هاد لا ميغراسيون يوزرز غنلقاو لا فونكسيون اب وغنلقاو لا فونكسيون داون. هاد لا فونكسيون اب هي اللي تتيكزيكوتا لوقيته ملي تنديرو لا ميغريت و لا فونكسيون داون تتيكزيكوتا لوقيته ملي تنديرو رول باك او لا ريفريش. شوفوا شنو كاين في الرول باك او لا في الداون باردون. كاين عندنا دروب اف اكزيست يعني تنقول ليه دروب لا تابل يوزر الا كانت ما كانتش دونك ما غادي دير حتى شي حاجه. سوبوزون حنايا هنايا كنا ما دايرين حتى شي كود ما كناش مديكلارين هنايا سكيما دروب اف اكزيست اي لو نون ديال لا تابل. اشنو غادي يوقع؟ نشوفوا شنو غادي يوقع. لا ميم شوز نجي لهنايا وندير كومونتير باش ما يتيكزيكوتاش هاد لو كود هذا. نعاود دابا نمشي اكزيكوتيو لا ميم كوموند دونك PHP artisan migrate refresh. لاحظتوا شنو وقع؟ هو انه مشى ضرب الرول باك ولكن بويسكو دار الرول باك وحنايا حيدنا ليه دروب ايت اف اكزيست دونك ما تدروباتش لا تابل وبالتالي منين ضرب الميغريت لقى ديجا بان راه كاينه لا تابل حيت ما تحيداتش سي بون ما تحيداتش لينا لا تابل. باش نفهموا هادشي هذا مزيان اشنو غادي ندير؟ غادي نحاول ندير هنا بلاصه ريفريش نحاول نخوي لا باز دو دوني مانيولمون باش تفهموني مزيان. ونحاول ندير الميغريت دونك لي تابل ديالي غادي نلقاهم دابا او نيفو ديال لا باز دو دوني. غادي ندير ريفريش ها هما لي تابل ديالي. دابا غادي ندير رول باك دو بوين. لاحظوا معايا اش غادي يوقع. هو ان الرول باك نورمالمون شنو خاصها دير؟ الرول باك تاكزيكوتي الداون وفي الداون حنايا بوغ لو مومون ما كاين حتى شي كونتوني يعني ما غاديش يدروبي لي تيبل. لاحظوا معايا غادي تاكزيكوتا الرول باك ولكن ملي غنمشيو لاباز دو دوني غنلقاو لي تابل ديالنا باقيين ما طرا حتى شي حاجه. باغ كونطخ نمشيو للميغريشن مثلا هنا لا تابل ميغريشن داون ما غنلقاو فيه حتى شي حاجه. هو نورمالمون دابا من درنا ليه الرول باك خداو كونسيديراسيون بانه راه اكزيكوتا داكشي اللي كاين عندنا او نيفو ديال الداون لا فونكسيون داون ديال كاع لي فيشي دو ميغراسيون. ملي مشى اكزيكوتيهم لقى لو كونتوني فيد ما كاين حتى شي حاجه. نورمالمون خاص نديرو تما دروب تيبل
Donc rollback tout simplement exécuter le contenu ديال la fonction down. refresh تدير exécuter جوج ديال les commandes. exécuter rollback plus migrate. Par contre, d'abord شوفوا معايا ملي غادي exécuter la commande php artisan migrate 2.fresh اشنو غادي يوقع؟ ما غيعطيناش نفس ليغور ديال قبيله. هنا غادي يدير drop ومن بعد غادي يدير migration. ما غياخدش en considération le contenu ديال les fonctions down اللي كاين عندنا في les fichiers de migration. non. غادي يدير drop table all table ومن بعد غادي يدير la migration. شوفوا معايا. كليك على entrée. ما غاديش يعطينا حتى شي ايرور. ما غاديش يقول لنا راه ديجا il existe des tables او لا راه لي تابل ديجا existe دونك ما قديتش ندير لهم لا سوبريسيون. علاش ما تيقدرش يلقى؟ دونك لاحظوا معايا ما عطانا حتى شي ايرور. غادي نمشيو دابا لا باز دو دوني وغنلقاو لي طابل ديالنا كما هما. واش هما بقاو كما هكذا نيت؟ لا، هو دابا راه دار drop a table drop all table ومن بعد دار لا ميغراسيون. باش نفهموا هادشي مزيان غادي نجيو نقراو هنا شنو كاين من بعد اكزيكوتينا لا كوموند فريش. اشنو وقع؟ دار لينا drop it all table successfully، يعني دروبا كاع لي طابل اللي عندنا في لا باز دو دوني ومن بعد ضرب لينا لا ميغراسيون او لا كوموند migrate. دونك pour récapituler الفرق ما بين fresh and refresh ان الفريش هي فيها دو كوموند تتexécuter الرولباك ومن بعد تتexécuter الميغريت. ولكن في هاد لوكا هذا تيتخادو كونسيديراسيون لو كود اللي ديكلاريتو او نيفو ديال لا فونكسيون داون اللي عندنا في لي فيشيي دو ميغراسيون. باغ كونطخ لا فونكسيون فريش اللي هي جديده تتexécuter drop all table تتسوبريمي كاع لي تاب ما تتاخدش كونسيديراسيون شي حاجه ومن بعد عاد تدير لا ميغراسيون. دونك هذا هو الفرق ما بين فريش اند روفريش. نتمنى تكونوا استوعبتوا مزيان وفهمتوا هذا الدرس اليوم على هاد لا نوفوتي ديال لارافيل 5.5. موعدنا ان شاء الله في الدرس المقبل. وكان معكم محمد ابراهيم. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش انكم تبارطاجيوها مع لي زامي ديالكم ودعمونا باللايك. السلام عليكم.